السلام عليكم، كيفكم؟ ان شاء الله بخير. حصلت معي قصة صغيرة هلق وانا وجاي عم وصل الاولاد من المدرسة. بيطلع بوقفني شخص كبير بالعمر، عمره تقريبا 60 سنة تقريبا بهالحدود. قصة بتحرق القلب يعني اخواتي. هيك من سؤال لسؤال، انت من وين وما بعرف شو بتشتغل؟ قال ما في حواليك شي قاعدة ناطور. هو عمره، انتبهوا، عمره 60 سنة. قلت له يا عم ناطور ما بيمشي الحال إلها. قال والله يا عم أنا بدي أشتغل شو ما كان يكون، وضعي صفر، متضايق، علي ديون، ما بعرف شو بدي أعمل، ما في بإيدي شيء أشتغله، ما عندي مصلحة، ما عندي شيء. هديك اليوم اجيت بدي اشتري عربية صغيرة لحتى اترزق الله فيها وبيع كعك، يعني على عمري ما فيني اشتغل اكتر من هيك. المهم